Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. اليوم ان شاء الله غنشوفوا des exercices concernant la microéconomie S1. نشوفوا واحد l'exercice قال لك soit un consommateur dont la fonction d'utilité est la suivante. يعني عطاونا واحد consommateur واحد مستهلك اللي عنده هاد la fonction ديال l'utilité UXY est égal 2x plus y. Les questions, la première question, qu'est-ce que le TMS ou bien le taux marginal de substitution? Deuxième question, déterminer le taux marginal de substitution de ce consommateur et donner sa signification. يعني يحسب لي le taux marginal de substitution ويعطيني la signification ديالو يعني الدلالة ديالو. أول حاجة خصنا نعرفو شنو هو le TMS. Donc le TMS ou bien le taux marginal de substitution correspond au taux d'échange entre les deux biens à la consommation X, Y. يعني هو واحد المعدل ديال المبادلة ما بين جوج les biens X et Y. Il mesure combien d'unités que le consommateur est disposé à céder de Y pour avoir une unité supplémentaire de bien X. يعني شحال ممكن الكونسوماتور يضحي بلا كونتيتي ديال بيان Y باش يحصل على واحد الوحدة إضافية من البيان X. يعني شحال من وحدة ممكن يضحي بها لو كونسوماتور من البيان Y باش يحصل على واحد الوحدة إضافية من البيان X, sachant que ces combinaisons lui procurent le même niveau de satisfaction. يعني خص هذا المستوى خص هاد لي كونتيتي يحققوا ليه نفس المستوى من الإشباع أو من الارتياح. إذا لو كونسوماتور كيحاول يماكسيميزي سون بيان اتر، دائما يحافظ على لا ماكسيميزاسيون على لو بيان اتر ديالو. إذا هو كيحاول أنه يعرف شحال من وحدة ممكن أنه يضحي بها باش يحصل على واحد الوحدة إضافية من ان بيان واحد آخر، ولكن خصو يحافظ دائما على مستوى الارتياح ديالو. دونك باش نحسبوا هاد التي ام اس هذا كاينه القاعدة ديالو اللي هي ليتيليتي مارجينال ديال البيان اكس على ليتيليتي مارجينال ديال البيان y. Avec l'utilité marginale du x, c'est la dérivée de la fonction u par rapport à x. يعني الاشتقاق ديال الدالة u par rapport à x ديال المتغير هنا هو x. كتكتب على هذا الشكل du sur dx. و l'utilité marginale du y هي la dérivée ديال la fonction u par rapport à y. هنا المتغير هو y. du sur dy. Donc la fonction de l'utilité اللي كنشفنا هي 2x plus y. Donc نديرو الديريفي ديال donc غنحسبو l'utilité marginale de x اللي هي la dérivée ديال l'utilité totale اللي هي 2x plus y par rapport à x على la dérivée ديال l'utilité totale 2x plus y par rapport à y. المتغير الفوق هو x والمتغير اللي تحت هو y. دونك لا درنا الديريفي ديال لوتيليتي بارابور ا اكس الفوق غتعطيني 2. يعني ندير اشتقاق ديال لوتيليتي بارابور ا اكس. دونك y غتمشي هنا غتمشي اكس غتبقى عندي جوج هنايا الفوق في الوسط. وفي المقام غنديرو الديريفي ديالها المشتقه ديال هاد لوتيليتي بارابور ا y. دونك 2x غتمشي غتبقى عندي y المشتقه ديالها هي واحد. دونك هي واحد هنايا. دونك جوج على واحد تعطيني جوج. دونك هذا هو الاشتقاق ديال هذا هو التي ام اس وهذا هو التي ام اس لو تو مارجينال دو سبستيتيوشن. شنو كيعني هذا؟ لو تي ام اس ايت ايغال ا 2 يعني التي ام اس لا كيساوي لنا جوج. شنو تيعني هذا الشيء؟ كيعني ان لو كونسوماتور اي ديسبوزي à céder deux unités de bien Y. يعني مستعد الكونسوماتور يضحي بجوج لي زونيتي ديال البيان Y باش يحصل على واحد الوحدة إضافية من البيان Y. Donc le TMS est égal à 2, ce qui implique que ce consommateur est disposé à céder deux unités
de bien y pour avoir une unité supplémentaire de bien x. اذا هذا هو الحل ديال التمرين الاول. ان شاء الله في الفيديو الماجي غنشوفوا لا دوزيام اكزرسيس. ديسي لا كنتمنى لكم حظ موفق، وما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.